يلا انا اخابرك بعدين. ايه يلا. السلام عليكم. ايش قلت؟ السلام عليكم. عليكم شلونك السلام أخوي؟ ورحمة شلون الله الصحة؟ وبركاته. اقول عفو، هنا تنباع هاي التليفونات اللي ما بيها wire؟ شلون حبيبي؟ التليفون هذا اللي يخابرون بيه، اللي جاي نشوفهم بالشارع، كل ما واحد بيه wire. مخليه هيك ما بيه wire، يخابرون بس بيه. العفو، دقيقة، حضرتك كنت اسير؟ اسير شنو؟ شنو ما بيه؟ تليفون ما بيه wire، هذا اللي مثل لاسلكي. شنو ما بي wire؟ شنو حبيبي؟ حضارة، عولمة، تكنولوجيا، عولمة؟ تطور، شنو فضاء، وش شو يحكي انت؟ عاد انت شوف بسطني، هو التليفون هذا اللي يتعقلون بيه بالشارع لازم ويخابرون، صدق كذب؟ واحد دبر لي اياه، ايش رايد من عندك أنا؟ وانت شو تريد؟ اريد اتعاقل، الله اكبر. احكي لي عايش. إيه. تفهمني؟ إيه. شوف حبيبي، عندك تليفونات انواع. حلو. اول ما تشتري هذا المحمول جوا، المحمول هذا التليفون المحمول انواع. شوف هاي بشهاده، خلي عندنا عادي. هواي عندكم منه، عندنا من هواي، عنده عادي، هواي. عادي. شوف هذا انواع واشكال. ارخص شيء، اغلى شيء، وسط، حسب الفلوس القياس. لا تفكر بيها نهائيا، ما تهمني الفلوس. عافية. شوف لي ارخص شيء. ارخص شيء، عندك هذا بالطابوقه، هذا بلوكه كدمه. هذا. الطابوقه يسموه. آه. هذا عده استعمالات، هذا ب 100 دولار، بس هسه رخصنا لكم اياه، سويناه ب 85 دولار على مودكم، يعني تساهلا. لا لا، عادي عادي، بس نقول من اخره يعني اقدر اخابر؟ اختصر لك اياها بحكايتين. ايه. احنا شركه مصريه. اه. تعرف شنو يعني؟ لا. فلافل نخليكم تاكلون، ما تاخذ تليفون واحده وتخابر، wow نحلبكم حلب wow. انتم؟ طبعا، هذا بعد ما تاخذ الجهاز آه. تروح تجيب لنا بطاقه السكن وهويه الاحوال المدنيه مستنسخه. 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 جبت لك بطاقه شنو؟ سكن. بطاقه السكن وبطاقه التموينيه. وهويه الاحوال المدنيه. وهو هو هويه الاحوال المدنيه، اقدر اخابر؟ ايش بيك؟ تتخابر بهويه الاحوال المدنيه؟ تجيني تجيني 85 دولار وهويه احوال مدنيه هذا عربون. والبطاقه التموينيه، شو تريد بعد؟ اخي عربون تعيقل، هذا عربون، بعدنا ما متعارفين. ما متعارفين؟ بعدنا. 85 دولار. طبعا راح نتعارف بهذا الكارت. عراقنا، عراقنا هو عراقكم، بس احنا نقول خل عراق. اشوف ايش بيك الجره قدامي. عراقنا. إيه. هذا ب 69 دولار. هذا؟ طبعا تاخذه، حتى شنو، طق هاي خليها بالجهاز حتى تكتمل الصوره. شايف هاي اليدين هيك مسويه؟ okay. اها، 69 و85 دولار. واقدر اخابر؟ مو دا اقول لك على نيتك. والله ذبحتني. والله على نيتك. الى عاد يمتى والله خابر؟ نحلبكم حلب والله مثل البقره، بس دولارات نحلبكم. التليفون اريد من يمك، شنو فلافل، شنو تحلبنا؟ تجي تاخذ هذا الكارت ابو 20 دولار. شوف، وهذا الكارت ابو 30 دولار، لو هذا لو هذا، هذا يكفيك 45 يوم. وهذا؟ يكفيك 75 يوم. ايش فيك خمطت على كيفك؟ خلينا نشوفه. حكي بحكي. ايه. هذا يكفيك قلنا 45 يوم تخابر بيه، تطقطقهن تريد بيوم واحد، تريد تطقطقهن كلهن على 45 يوم، وهذا نفس الشيء ابو ال 75. ماشي ماشي، اخذت الجهاز وهذا وأخذت السيم ال SIM card. card. واخذت واخذت كارت الشحن. كارت الشحن. تجمع فلوس. راح اقدر اخابر واتعقل، مو؟ تقدر بس يا ستار يا رب، يا اخي فرحني، الله اكبر، شو اقول لك وقلت لي بس. فلافل والله نخليكم تاكلون. اسمع، بعدها عزيزي الزبون نقطع من عندك كل شهر 10 دولارات. 10 دولارات فوق كل هذا؟ طبعا، اجور فرعنا. فرعنا. شركه مصريه، منافس ماكو، واخواننا الاحتلال طبعا مشكورين جدا، اعطونا هذا العقد حتى احنا نبقى هنا وما يخلون احد يدخل. اذا دخلت شركه منافسه والله ذني يصيرن كل سته بربع. انتم شركه مصريه؟ مصريه. والعقد انطوكم اياه اخوانكم الاحتلال؟ الاحتلال بكيفهم. احنا شنو دورنا بالموضوع؟ انتم تخابرون وزاره بس. مواصلات، اتصالات، ما لها علاقه بالموضوع يعني؟ تقول لي. يعني بكيفكم انتم والاحتلال. شو تقول لي؟ تقررون السعر. كيف؟ تقررون الماده اللي كيفنا؟ تجيبوها، عادي. مو احنا والاحتلال. انتم والاحتلال، ماشي. ولا شغلة. واحنا الضحيه، مو ايه؟ اسمع اخي، انت مبين على نياتك، وبعدين فليساتك على قد حالك. لا لا لا، ما تهمني الفلوس نهائيا، لا تفكر بالفلوس. ما تهمك الفلوس. ابدا ابدا. احنا سوينا لكم كارت جديد، هذا الكارت جديد اسمه الو. الو. نشيل لك ال10 دولارات، انت هاي الهامتك. حلو. ها. حلو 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 حلو. بس سعر الدقيقه هنا بالو تصير ب 12 سنت، هناك ب 9 سنتات، محسوبه. تريد ارنب خذ ارنب، تريد غزاله خذ ارنب. كل شيء ما سوينا، كل شيء ما سوينا. wow. خليكم فلافل تاكلون. والله ذبحتني بالفلافل، والله العظيم. شركة دمرتني. انا داعيك. اي والله العظيم. مو صح؟ اي. مو مصري؟ اي. يمكن تستغرب. لا لا، مو مصري، لا، من بين عليك مصري، بس ما ادري ليش انت وياهم يعني تحكي يعني. تفرعنت، الدولارات خلتني اتفرعن. تتفرعن. طبعا. تنسانا احنا اخوانك. الله، يعني شو، بس ان شاء الله احنا جايكم بالطريق. بس حتى ازيدك من الشعر بيت، هذا ابو طابوقه ليش سميناه طابوقه؟ ليش؟ ليش سميناه طابوقه؟ هذا لليوسفيه ما يامن اتصال، ايش تسوي؟ هاي نبقه تقطع بيه نبق. هذا ابو 85 دولار. 85 نقطع بيه نبق. شوف عزيزي الزبون، عندك هنا هذه المسكينه. هذه. باوع، هذه المرة ورا الكارت الثالث صار بيها جلطه، تخابر ابنها، تريد تقول له يابا ترى انتهيت، ابنها حط ايده على خده. جاي يشوفه، جاي يشوفه، خطير، حتى سنونه مكسره، خطير. انتهى. منتهي. انتهى. هذا صارت بيه لو فيزياء، بالله لو صايرة بيه لوكيميا. كارثه. مو كارثه. زين، اقول لك يعني على الحكي هذا، يعني انا بالنسبة لي هل جاي يشوفني يعني؟ والله انا خاف. كارت كارتين تفيد بيا يعني. والله خاف عليك، انت اخوي الشاب وتعبان على نفسك، ليش هيك ليش؟ يعني ما شلون يعني ما اقول لكم. والله بس هذا كلش كافي ان يسوي بيك جلطة وسكر. يا ستار يا ربي، يا ستار يا ربي من عندكم يا ستار، ادري. اقول لك على سر. قول. تعال هنا. قول. لا تقول لاحد. راح نطلع كارت جديد، تدري شو اسمه؟ ايه. انا اعلمكم، والله. شنو؟ انا اعلمكم. انت لو الكارت؟ الكارت هو اسمه انا اعلمكم، والله.